السلام عليكم. حياكم الله يسلمك. محطة رقم 2 مو بلدية صدر الثانية. ان شاء الله. شنو القضية؟ سولفونا الآن. يعني الناس يقولون، واحد يقول ما يشغلون المحطة، واحد يقول ما تلحق، واحد يقول هذا الحكي مو صحيح. نعم. اولا المحطة مشتغلة بكامل طاقتها. نعم. والخطوط كيف تشتغل. زين. بس مطرة ثقيلة. مطرة قوية. مطرة ثقيلة. اي مطرة قوية. يعني القطرة يعني وصلت 83. يعني السنة القطرة أكبر مثلا؟ أكبر حيل كبيرة. السنة القطرة مال المطر أكبر. اي هذا السبب يعني. خطوطنا مشتغلة والمحطات مشتغلة، كلها مشتغلة. شكرا لك. تعال استاذي، تعال هنا اخذ سيلفي، تعال هنا. اخذ ما ليش تاخذ ورا الكاميرا؟ حياك الله. اذا شكرا لك. اذا احبة المشاهدين الكرام، الاخ مسؤول المحطة هنا، مسؤول المحطة. شكرا لكم احبة المشاهدين الكرام. مثل ما تعرفون المحطة هنا محطة بلدية الصدر الثانية قسم المجاري، محطة رقم 2. يعني الاخ مسؤول المحطة يقول المحطة تشتغل بكامل طاقتها، لكن المشكلة السنة يعني المطره شويه، النقاطه مال المطر اكبر واسرع، لذلك غرقت مدينه الصدر.